بدك ترحل يا بشار غصب عن ابوك، بدك ترحل على القرداحة عند الخلافوك، يلعن روحه بيك على خلف بهالصعلوك، ويلعن روح لامك صبح وعشية. هر هر هرية، نحنا بدنا حرية غصب عنك يا بشار، لا نحصل على الحرية وما نعرف النوم ولا نعرف راحة حتى ارض بلادي تشفى جراحة. ما نعرف النوم ولا نعرف راحة حتى ارض بلادي تشفى جراحة. رح نتظاهر ليل نهار وما في استراحة، رح نتظاهر ليل نهار وما في استراحة حتى ترجع ارض بلادي حلوة ونقية. طبيعي قدركم الشعبي، والله يا ثورة بقلبي علي قدريك وشانيك، اصبر عشر اعوام لجلك وشانيك. والله يا ثورة يا ثورة علي قدريك بقلبي وشانيك، عشر اعوام اصبر يا ثورة لجلك وشانيك. ضمن حملة لا شرعية للأسد انتخاباته، خرجنا اليوم مظاهرة في مدينة قباسين في جمعة المطالبة بالمعتقلين. طبعا المعتقلين لهم أكثر من 10 سنوات في سجون نظام بشار الأسد، يوجد الكثير منهم لا نعلم عنهم شيء، هل هم شهداء أم هم ما زالوا ضمن أقبية هذا النظام المجرم. صوتنا وصل إن شاء الله للمجتمع بشكل كامل، ونأمل من الله عز وجل أن يخرج المعتقلين من سجون هذا النظام الفاجر بأسرع وقت ممكن. من خونك يا حيف عالرجال، تنسى مسجون ومتحمل حمل قد جبال. نخون الثورة لما نخونك يا حيف عالرجال، تنسى مسجون ومتحمل حمل قد جبال. وبسنسانة تحت الأرض بأسوأ الأحوال، بظلمك الظلم ما يدوم مهما تتمادى، بظلمك الظلم ما يدوم. الحق لابد ما ينتصر، الباطل مهزوم، ويلعن روحك يا حافظ ننشدها كل يوم. أقسمنا بالله، أقسمنا بالله، يا معتقل يا مظلوم، يا معتقل يا مظلوم، يا معتقل يا مظلوم. من أولها شيلت همك وبعمري ما نسيت، من أولها شيلت همك وبعمري ما نسيت، من أولها شيلت همك وبعمري ما نسيت. وبكل لحظة أدعي لأجلك يا الله اشتاعت، وبكل لحظة أدعي لأجلك يا الله اشتاعت. ما تخليت عنك لحظة، والله ما تخليت.